استهدي بالله، استهدي بالله، ولا تتسرعي بشي اللي الله خلقه. بس أنا حاولت، حاولت كثير يا جبل، هو ما عم يفهم علي. أنا خايفة على ابني وهو هو راسه مربع. خلص انت وردة بيتنا، العيلة ما بتتنفس بلا ما تضحكي. امسحي لي هالألماسات بقى. يعني هلا شو؟ حمعلش لك اياها تتمعلش. حردي لك هون كم يوم وانا وامك منظبطه.